الحلقة دي ممكن تكون طويلة شوية، لكن اللي عايز يعرف أصل حكاية صومالي لاند وليه الجيش المصري راح للصومال بجنوده ومعداته، وليه في التوقيت ده بالتحديد الجيش المصري راح الصومال، وعلى أي أساس، وهي أهداف مصر والصومال من خطوة زي دي، وليه اثيوبيا معترضة على إنه الجيش المصري يكون موجود في الصومال. فعلى السريع خلينا نبدأ. في البداية هعرفك على منطقة أرض الصومال أو صومالي لاند، واللي هي منطقة شبه صحراوية بتقع على ساحل خليج عدن، واللي كانت تحت الحماية البريطانية، وكانت حصلت على استقلالها عن بريطانيا في سنة 1960، ومن بعد استقلالها اندمجت مع دولة الصومال اللي كانت محتلة هي كمان من إيطاليا، وكونوا مع بعض جمهورية الصومال. ولكن مع وصولنا لسنة 1991 منطقة أرض الصومال أعلنت من جهتها استقلالها عن جمهورية الصومال، وده كان بعد الإطاحة بالرئيس الصومالي السابق سياد بري. وأرض الصومال رغم إعلانها استقلالها عن جمهورية الصومال إلا أنها مش معترف بها دوليا، ولكنها بتمتلك نظام سياسي فعال، وعندها مؤسسات حكومية وقوات شرطة وعملة خاصة بها، وعاصمتها هيرجيسيا. ومساحة منطقة أرض الصومال 177 ألف كيلومتر مربع، وعدد سكانها 5.7 مليون نسمة. واحنا كده عرفنا لمحة عن منطقة أرض الصومال أو صومالي لاند، ودلوقتي هنتكلم عن الخلاف اللي داير حوالين القوات المصرية اللي وصلت مؤخرا للصومال والغضب الإثيوبي، وهنعرف أسبابه. خلال الكام شهر اللي فاتوا اثيوبيا وقعت مع منطقة أرض الصومال مذكرة تفاهم بموجبها تحصل اثيوبيا على أحد الموانئ المطلة على البحر الأحمر، وده اللي اعترضت عليه حكومة الصومال. ومضمون المذكرة إن منطقة أرض الصومال هتسمح لإثيوبيا إنها تستأجر مساحة 20 كيلومتر حوالين ميناء بربرة على خليج عدن المطل على البحر الأحمر، وده هيتيح لإثيوبيا إمكانية الوصول للبحر الأحمر، واستئجار إثيوبيا هتكون مدته 50 سنة، مقابل إنها تعترف باستقلال منطقة أرض الصومال عن الصومال، بالإضافة لحصول منطقة أرض الصومال على حص في الخطوط الجوية الإثيوبية. وهنا حكومة الصومال لما عرفت بالاتفاق اللي حصل ما بين منطقة أرض الصومال وإثيوبيا رفضته كليا، وقالت إن منطقة أرض الصومال جزء لا يتجزأ من الصومال. ومن جانبه الرئيس الصومالي حسن شيخ محمود وقع على قانون يلغي بمقتضاه مذكرة التفاهم، بالإضافة لأن الولايات المتحدة والاتحاد الأفريقي ومفوضية الاتحاد الأفريقي دعوا جميع الأطراف للتهدئة. وتركيا هي كمان أعلنت التزامها بوحدة الصومال وسيادته وسلامة أراضيه. ومصر من جانبها اتعهدت بدعم الصومال، والرئيس عبد الفتاح السيسي أبلغ نظيره الصومالي إن مصر هتوقف بجانب الصومال لدعم أمنه واستقراره. ومن هنا بدأت الحكاية. وحاب أقول لك معلومة هنا على السريع، اثيوبيا ما كانتش دولة حبيسة، ولكنها من بعد استقلال اريتريا عنها اصبحت دولة حبيسة بداية من اوائل التسعينات، ومن وقتها اثيوبيا بتعتمد على جيبوتي في استخدامها لسواحلها. وخلال الجزء اللي فات من الحلقة احنا عرفنا لمحة عن منطقة أرض الصومال وعن مذكرة التفاهم ما بين اثيوبيا ومنطقة أرض الصومال، ودلوقتي هنتعرف على بروتوكول التعاون العسكري ما بين مصر والصومال. في البداية خلينا أقول لك إن مصر والصومال دولتين مستقلتين ولهم سيادة، ومن حقهم التعاون في شتى المجالات، وده مش من شأن إثيوبيا إنها تعترض عليه. وأصل الحكاية إن مصر هتشارك في قوات حفظ السلام التابعة للاتحاد الأفريقي في الصومال، واللي مقرر إنها تحل محل بعثة الاتحاد الأفريقي الانتقالية الحالية اللي كانت بقيادة إثيوبيا في الصومال بداية من السنة اللي جاية. ولاحظ هنا أن اثيوبيا موجودة في الصومال كقوات حفظ السلام في جمهورية الصومال، ولكنها تخلت عن دورها في حفظ السلام، وراحت تتفق مع منطقة أرض الصومال على حصولها على منفذ بحري على البحر الأحمر، مقابل أن اثيوبيا هتعترف باستقلال منطقة أرض الصومال عن الصومال في المستقبل، وكمان هتمنحها حصة من عوائد الخطوط الجوية الإثيوبية. فازاي اثيوبيا بدل ما هي رايحة كقوات حفظ سلام تقوم تتفق على مساعدة منطقة أرض الصومال على استقلالها عن الصومال؟ اديني عقلك انت. ولما وقعت اثيوبيا مع منطقة أرض الصومال على اتفاق للحصول على منفذ بحري على البحر الأحمر، هددت الحكومة الصومالية بطرد 10,000 جندي اثيوبي مشاركين في قوات حفظ السلام بالصومال لو ما ألغتش اثيوبيا اتفاقها مع منطقة أرض الصومال بخصوص حصول اثيوبيا على منفذ بحري على البحر الأحمر. لأن الصومال بتقول إن منطقة أرض الصومال جزء لا يتجزأ من جمهورية الصومال، حتى رغم إنها بتمارس حكم ذاتي على نفسها من 30 سنة.
وتركيا دخلت على خط الخلاف ما بين اثيوبيا والصومال باستضافتها لجولتين من المحادثات غير المباشره ما بين اثيوبيا والصومال لحل مشكله اتفاق اثيوبيا مع منطقه ارض الصومال، وكان مقرر عقد جوله ثالثه ما بينهم في الايام اللي جاي. بس خليني اقول لك نقطه هنا مهمه، وهي ان الحكومه الصوماليه بتخوض من سنين حرب ضد حركه الشباب المجاهدين المسلحه اللي تاسست مع بدايه 2004 واللي بتتبع تنظيم القاعده، وحركه الشباب المجاهدين اتسببت بمقتل مدنيين وعناصر من الجيش والشرطه. والحكومه الصوماليه قدرت بمساعده الدعم الاقليمي والدولي انها تطرد حركه الشباب المجاهدين من المدن الرئيسيه ما بين عامي 2011 و2012، الا ان الحركه لسه قادره انها تنتشر في مناطق ريفيه واسعه في البلاد في منطقه القرن الافريقي. ودلوقتي هنعرف مع بعض الاسباب والدوافع اللي خلت مصر تبعت جنود ومعدات عسكريه للصومال. الخطوة دي جات في ضوء بروتوكول التعاون الأمني اللي وقعته مصر والصومال بهدف مساعدة الصومال في الحفاظ على أمن مضيق باب المندب على البحر الأحمر اللي بيعتبر من أهم عوامل أمن قناة السويس. والتقارب المصري الصومالي جاء من بعد ما وقعت اثيوبيا مع منطقة أرض الصومال اتفاق أوليا، واللي بموجبه اثيوبيا هتحصل على حق انتفاع باراضي ساحليه في ميناء بربره، مقابل ان اثيوبيا هتعترف باستقلال ارض الصومال المحتمل عن الصومال وهتمنحها حصه في الخطوط الجويه الاثيوبيه. ومن جانبه السفير الصومالي بالقاهرة علي عبدي أداري أعلن عن بدء وصول وفود عسكرية مصرية للعاصمة الصومالية، وصحيفة الصومالي الجديد اتكلمت عن وصول طيارتين عسكريتين مصريتين لمطار آدم عدي الدولي بمقدشيو، وعلى متنهم معدات عسكرية وضب مصريين. وسمن السفير الصومالي وصول المعدات والوفود العسكرية المصرية للعاصمة الصومالية مقدشيو، وقال إن الخطوة دي مهمة واعتبرها أول الخطوات العملية لتنفيذ مخرجات القمة المصرية الصومالية اللي تم عقدها في القاهرة في 14 أغسطس 2024 ما بين الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي والرئيس الصومالي حسن شيخ محمود، واللي شهدت توقيع اتفاق مشترك ما بين البلدين. والسفير الصومالي بمصر قال إن بموجب اتفاق الدفاع المشترك ما بين مصر والصومال تعتبر مصر أول دولة تنشر قوات لدعم الجيش الصومالي من بعد انسحاب قوات الاتحاد الأفريقي. وقال كمان إن اتفاقية الدفاع المشترك ما بين مصر والصومال هتضمن عدم وجود فراغ أمني في الصومال، وهتساعد في تدريب ودعم المعدات والعمليات المشتركة ما بين قوات الجيش الصومالي والجيش المصري لمواجهة الإرهاب والحركات الانفصالية. ومن بعد إعلان الصومال عن وصول معدات ووفود عسكرية مصرية للصومال، اثيوبيا أبدت قلقها ولوحت بأن مش هتوقف مكتوفة الأيدي، وحركت قواتها على الحدود مع الصومال، وصرحت بأن جهات فاعلة بتهدف لزعزعة استقرار المنطقة، وهنا المقصود طبعا مصر. واكدت اثيوبيا على انها تراقب التطورات عن كسب اللي ممكن انها تهدد امنها القومي. والخارجيه الاثيوبيه في استنكارها لوصول القوات المصريه للصومال قالت ان الصومال استبدلت المفاوضات الجاريه ما بين اثيوبيا والصومال في تركيا بتوقيعها لاتفاق تعاون عسكري مع مصر. وفي نقطه هنا بخصوص الاتفاقيات حابه اوجهها لاثيوبيا بخصوص كلامها عن مفاوضاتها مع الصومال في تركيا حوالين موضوع توقيع اثيوبيا مع منطقة أرض الصومال الانفصالية بهدف حصوله على منفذ على البحر الأحمر. إذا كان أنت أصلا رايحة الصومال كقوات حفظ السلام، فقمت اتفقت مع منطقة أرض الصومال بهدف حصولك على منفذ على البحر الأحمر مقابل اعترافك باستقلال منطقة أرض الصومال المحتمل عن جمهورية الصومال اللي أنت يا اثيوبيا أصلا رايحة تحفظ السلام فيها. ده غير ان انت يا اثيوبيا ما شاء الله عليك وعلى التزاماتك باي اتفاقيات، ده حتى مفاوضات سد النهضه شاهده عليك وعلى التزاماتك. يا شيخ السحي على دمك، ده انت معتدي على سياده دوله الصومال نفسها وبتمطلي في المفاوضات اللي بترعاها تركيا ما بينك وبين الصومال. وهنا في سؤال مهم، وهو هل الاتفاق الامني ما بين مصر والصومال مهم ولا ما فيش جدوى منه؟ اولا قلق اثيوبيا واعتراضها على اتفاقيه التعاون العسكري ما بين مصر والصومال، لان اثيوبيا شايفه ان مصر هيكون لها نقطه ارتكاز عسكريه في دوله متخمه ليها، وده اللي اثار قلق اثيوبيا بسبب الخلافات الاثيوبيه المصريه بخصوص سد النهضه ومفاوضات سد النهضه وتشغيل سد النهضه. ولكن مش من حق اثيوبيا انها تعترض على التعاون العسكري ما بين الصومال ومصر، لان اعتراضها بيمثل تدخل في الشؤون الداخليه لدوله الصومال ذات السياده المستقله. وعن جدوى التعاون العسكري ما بين مصر والصومال صرح السفير صلاح حليمة رئيس المجلس المصري للشؤون الإفريقية
وأكد على أهمية التعاون المصري الأفريقي في الفترة الأخيرة، سواء كان التعاون ده أمني أو اقتصادي أو اجتماعي، وخاصة أن الأوضاع الحالية في المنطقة بتتطلب ضرورة تكثيف التعاون الأمني والعسكري ما بين مصر ودول القارة الأفريقية لضمان الحفاظ على الأمن القومي المصري والأمن القومي العربي وأمن وسلامة حركة الملاحة في البحر الأحمر باعتباره بوابة قناة السويس. والسفير المصري صلاح حليمة رئيس المجلس المصري للشؤون الإفريقية قال إنه بحكم الموقع الاستراتيجي لدولة الصومال على البحر الأحمر ونشاط حركة الشباب المجاهدين الإرهابية فيها وما تمثله من خطر على الملاحة في البحر الأحمر، فبسبب ده كله الصومال نفسها طلبت من مصر توقيع اتفاق تعاون عسكري ما بينهم في ظل توجهها الهام لمكافحة الإرهاب والجريمة المنظمة، وما لمصر من دور فعال في مكافحة الإرهاب في منطقة الساحل ومنطقة القرن الأفريقي ودورها الفعال في قوات حفظ السلام. ولحد هنا الحلقة خلصت. أتمنى أكون عرفتك معلومة ولو بسيطة عن الكلام اللي داير عن الأسباب اللي خلت مصر تبعت جنود ومعدات عسكرية للصومال، ويا رب أكون وفقت إني أوصل لك معلومة عن منطقة أرض الصومال أو سومالي لاند بخصوص خلافها مع جمهورية الصومال. وفي النهاية أستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.